على سلامتك خالتي الشعيبيه، والله الا توحشناك، غبارتي علينا بزاف. كل نهار كنسول خالتي خدوج نقولها فوقاش غتجي خالتي الشعيبيه، تقول لي راها مازال جالسة، مازال في العروبية. ايوا هاني جيت، لا تهلاي فيا شي ولا ديري لك خالتك اللي خلاتني اليوم في المحطة نتقرمل. عيطت لها من اللي ركبت من لها، قلت لها يا خدوج راني ركبت، قولي لخويا يتعرض لي المحطة. ايوا من اللي وصلت وانا نستنى من قبيل، وانا هزات التخل، هزات الزيتون، وهزات الطحين، وهزات الزيت. تا هبيله اللي جيت محمله، الله هايلة ما لقيتش شي واحد اللي يشدني ويعطيني الهرمود. فين راها؟ فين راها؟ فين راها؟ فين راها؟ دارتها بيا هاد النهار هالملقي غاد قالي طايبه بالشمش. ميمتي يا ميمتي. ايه بردي على خالتي الشعيبيه مسكينه، والله الا بقيتي فيا. خالتي راها في الكوزينة، نمشي نعيط لها نقول لها راه خالتي الشعيبيه جات. لا لا ما تعيطي لي شايل خالتك واسمو نخلى بها. هو شوفي الصخرة اللي خليت لتحتها راه بزاف فرتكها، راني قلت لهم حضيوها حتى نجي، كون راه دركا فرتكوها. بويا يا بويا روحي طلعي غير شوية شوية، بلاتي عليك شوية شوية. الصاك ديال الزيتون وخنشه ديال الطحين وشوية ديال الزيت، طلعي غير شوية شوية بلاتي عليك. يا بردي يا خالتي شعيبيه، انا اللي نهود، راه الحسين ما يبغيش يلقاني لتحته. يا ودي هودي جيب الصخرة اللي قلت لك بلا ما تفرعي ليا راسي، اللي خلاتو فيا الشمس تكمليه لنتي. الا جا الحسين وقال لك شي قول لي خالتي الشعيبيه هي اللي قالت لي هودي جيب الصخرة، صافي وصيفطيه ليا انا نتفاهم معاه. هكا ودي هاك باقي في هذا الوقت شي واحد يحرز شي وحده. بالعاني تبغيو ديروا السبه بالرجال باش ما تخرجوا ما تدخلوا ما تسخروا ما. والله هايلة هكذا كانت خالتك في جاماتها. اهلا اهلا بنسيبك، راك داير واش اخبارك؟ ايوا فين صاحبي، ما بقيتيش تبان، ما بقيتي تفوت عندي للحانوت، ما بقيت نتلاقاك في القهوة، فين راك تمشي؟ اودي فين غادي نمشي نسيب، راني غا في الدار ما كنخرج ما كندخل، وراني وليت قاعد تما غا بحال شي كرسي غا d'accord وصافي، ما بقاو يتسوقوا ليا، ما بقاو يحسبوني، يا بحال كاين بحال ما كاين. الهبة مشات اصاحبي والو، الى دراري ولا خدوج يخرجوا وقت ما بغاو، يدخلوا وقت ما بغاو، ما يتشاوروا معاك يقول لك احنا مشينا ولا احنا جينا، ما بقات عندي كلمة والو. ايوا اليوم قال لي داك الراس يا نخرج لهنا للسوق، يا ندور على شي كروسه هكذا نخدم فيها، يا بعدا ندور الحركة. ايوا واه الله يعاونك كنسيب، الخدمة راها زينة، الواحد يبقى قاعد غا في الدار بحال النساء، اللهم تخدم الخدمة كيف ما كانت، الرجال راها زينة. واخا الكروسه راه يخدموا فيها غير رجال، او الى اكثرية الى خدمتي هنايا في ال marché تبقى تخرج غا الخضرة للناس تديها لهم الطاكسينات، او الله حتى تربح، هذا يعطيك 200، هذا يعطيك 100، هذا او الله الا مخيرة. انا ديك الساعة ملي اتفلست ليا الحانوت كنت بغيت نديرها، لكن حياة ما رضاتش، قالت لك غادي تضحك عليا صحاباتي وتضحك عليا الجيران، ايوا ودرت بناقص. الله يا ربي، الله يا ربي، راسي غادي ينفجر عليا. ايما الملغيغه ديالي، ايما الملغيغه ديالي غادي تفرقع عليا. مالكي ها مرت خويا درتيها بيا هاد النهار؟ عيطت لك في التليفون وقلت لك اودي راني جاية، قولي لخويا يتعرض ليا للمحطه وما قلتيهالوش. عييت نستنى درك يجي درك يجي، وقاعدة في القايله والشمس سخونة تقبط ليا الملغيغه، الطاكسينات والو. ايوا عييت نشوف في التالي، بديت غير نجري الطاكسي اللي داز نجري عندها، الطاكسي اللي داز نجري عندها، حتى لقيت واحد البلاصة. يما يا يما الملغيغه ديالي غادي تقب. يا ودي واسمو غنقول لك الشعيبيه la faute ديال خوك، انا ملي عيطت ليه راني قلتها له، قلت له تعرض لاختك راها عيطت قالت لك راها في المحطة. ايوا بدا يغوت عليا قال لك ما عنديش l'essence وما عنديش باش نديرو، وداك l'auto كاع غادي نقلب فيها البيع. راه هاد لي قامات غير هز شكتو للسما ما نعرف مالو، حق صدر ربي يا اختي. ايوا قال لك غادي نعيط لها ونقول لها شدي طاكسي ورواحي، انا ما عندي باش نمشي لعندها. واش ما عيطلكش؟ يا ودي فين عيط لي؟ ما عيط لي حد، وشو كان عيط لي غنقعد حتى لدركا تما. والملغيغه ديالي طابت بالشمس. نستنى درك يجي خويا، درك يجي خويا، درك يجي خويا، والو وانا كنتقرمل بالشموشات. قلتي لي مالو؟ هز شوكتو للسما ليا، ضربتو عاوتاني ولا؟ لا لا يا اختي ما ضربنا شاي، غير هو بوحدو مضارب مع راسو. قال لك ها هو حس براسو بحال شي كرسي في هاد الدار، ما كيديها فيه حد، ما ها هو ما خدامش، ها هو ما عنده فلوس، غير بوحدو من لا ينوض هو ينقر. ايوا قلت له نوض تخدم عري على كتافك. قال لك فينا هي هاد الخدمة؟ قال لك وقيله غادي يدير كروسه وغادي يعيط البيع، والدراري راهم خايفين يديرها. قال لك بانا هبيل ونوض يديرها ويضحك فينا عباد الله، يضحكوا علينا الجيران، يعيط البيع البيع لها خير ايامو. ايوا خليه يدير كروسه وعيط البيع. واسمو دالك انت وولادك؟ واش بغيتو تحصروا على الخدمة؟ الخدمة راها ماشي عيب كيف ما كانت، المهم غير تكون ديال الحلال. انا بعدا خويا غادي نشجعو، نقول ليه خدم على راسك اخويا الا بغيتي تخدم، وحسن ليك من الدار، تبقى غير قاعد في الدار راك غادي تشرف. والله الا بغى نعاونو راني نعاونو، نشري ليه الكراريسه. وقولي لي يا اختي نعيمه تمشي معايا عند الطبيب؟ نمشيو غير للطبيبه ديال ال village، كيعاودوا راه كاينه تما وحده على مزيناتها. بردي يا اختي فاطمة، انا اللي نمشي معاك. قوليها بعدا الحاج ولا بنت الحاج هي اللي تمشي معاك، انا راني ما نعرف فين نمشي ولا فين نجي، انا نقولها لك. واسمو غنقول لك اختي نعيمه راه الحاج ما بغاش، قلتها له قال لي هذاك الشيء ديال سيدي ربي والسناي وما تقلقيش، الا كان ربي باغيك تولدي راكي تولدي. ما بغاش يدينا للطبيب، قال لي ما عندك ما ديري تما. ايوا يا خيتي الا كان هو ما بغاكش تمشي للطبيب ما عندك ما ديري تما، قعدي واستقري في حالاتك. نمشيو بلا خبر ويمشي يجري علينا انا وياك، انا يجري عليا من هنا ما نبقاش خدامه هنا، وانتيا راه يطلقك حق سيدي ربي. الحاج راه صعيب وانتيا راكي ما كتعرفيش. قعدي واستقري وصبري، ولا كان ربي غير رزقك بالولاد راه غير رزقك بالولاد. وبردي يا اختي نعيمه زعما الا سق لي الخبر مشيت للطبيب الخبر ويطلقني. ايوا بنقص كاع مع هذا الطبيب. ايوا ادعي معايا يا اختي ربي يرزقني بشي وليد ولا شي بنيه ما نحتاجش الطبيب كاع. اهلا اهلا بالخوادريه، كي راكي دايرة واش اخبارك؟ ايوا حق مولانا الا الدار نورت، هي الدار كانت مظلمة بلا بيك، بحال تقولي طرح عليها الضيم. والله الا حتى انا توحشتك اخويا، انت اللي عندي في هذا الدار حق سيدي ربي، غير انت والدراري والله الا. ايوا ربي يخليك الخوادريه. ايوا سمحي لي ما تعرضتلكش في الصباح، ايوا حق مولانا وما تساليني حلوف، الا ما بقى عندي باش ندير جغماد l'essence في l'auto، والو راه غا مريضه. يا سولي خدوش تقول لك يا خوك بقى على الحديدة، وقيلا غنقلب فيها البيعو ونشوف سمو ندير. ايوا معليش اخويا المسامحة، واخا القلقوله ديال راسي طابت ليا بالشمس، بالله هو من الكار وانا نستنى عند بالي غتجي لعندي، وكان بعدا غا عيطتوا لي وقلتوا لي يا ودي راه ما غيجي عندك حد، بعد ديك الساعة ندبر على راسي، غير نهود من الكار نشد طاكسي، وانا قعدت نستنى في الشموشات. ايوا لا طير لا طيار، نستنى في خويا المعطي يجي وما جاش. انا قلت وقيله غير خدوج ما قالتها لكش نسات. عاود عيط نعيط لك في التليفون ديالك ما كيصوني شي، يا طافي ولا ما نعرف. يتواجبني هذيك العلبة الصوتية تقول لي يا مخاطبكم غير موجود حاليا. ايوا ما نعرف اخويا، التليفون ديالي كان في الصاك وواقيلا كنت قاعدة عليه داكشي باش ما سمعتوش، ولا هذيك راها كانت تكذب عليك، انا ما صونا ليا شي كاع.